السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله يا حبايبنا الغاليين، وكل من يشاهد الفيديو ده ربنا يبلغنا وإياك الشهر الكريم أجره وفضله وصالح أعماله يا رب العالمين. ومن لم يعد عليه الشهر ربنا يتغمده ويتولاه بواسع رحمته يا الله. صراحة في قصة أنا بعتبرها عبرة الدهر وحصلت معانا، وهي روشتة بسيطة جدا وعلاج بسيط جدا لأي شخص بيعاني من الهم وبيعاني من ضغوطات الحياة، لأنه أنا أرى إنها هي عبرة للدهر. والقصة كالآتي ببساطة: حصلت معانا العام الماضي يبان تغطيتنا لإحدى البرامج الخيرية في إحدى أقاليم السودان. مشينا لقرية وكان حالة يعني متواضع جدا، وأهلها صراحة في حوجة، لكن رغم الحوجة ورغم الظروف قالوا لنا لو دارين تعملوا خير أول حاجة أبدوا بالعم عبد الرحيم، امشوا للعم عبد الرحيم. استغربنا انه اثروا العم عبد الرحيم على نفسهم، وقلنا اكيد هو العمده بتاع القريه او شخص قدم لهم المعونه ويعين امرهم، لكن استغربنا انه عم عبد الرحيم هو اكثر شخص حوجه واكثر شخص فقير فيهم، وما في فقير في الدنيا. لما مشينا لعم عبد الرحيم، العم عبد الرحيم هو رجل قصته لا توجد الا في كتب الصالحين او سيره الصالحين، رجل ببساطة من تربة الصالحين والصحابة دخرته الأقدار للزمان ده عشان يكون عبرة وحكمة لنا نشوف المعنى الحقيقي لإيثار النفس ولفضائل النفس وللإنسانية العليا. مشينا لعم عبد الرحيم. العم عبد الرحيم رجل لا يملك إلا غرفة واحدة فيها 4، هو وزوجته و3 من ولاده، كلهم بيقعدوا في الغرفة دي، يعني عددهم كلهم الموجودين 6. الغرفة بسيطة جدا قاسمينها بينهم، هو وزوجته في حتة وولاده في حتة، دي فقط ما يملكوه. عدا ذلك لا يوجد أي شيء سوى سور بحاوط الغرفة دي. بيمتلك نعجة واحدة فقط نعجة واحدة اللي هي غنماية. يوميا بيحلب الغنماية دي الصباح، بيدي اللبن لولاده ويسقي ولاده هو وزوجته، وفي بعض الأيام لا يجد أي شيء سوى إنه يعمل لولاده مسابقة منو يشرب موية أكثر، مسابقة في شرب الماء، من يشرب مويه اكثر عشان يملى بطون ولاده. وان ربنا اكرمه في بعض الاحيان لقى له خبز، لقى له رغيف مع حاجه ثانيه، ده بيعتبر كرم كبير جدا من ربنا. عم عبد الرحيم بيطلع الصباح ما عنده وظيفه ثابته، يوم بيشتغل عليه كارو يوزع المويه، يوم بيغسل العربات، يعني على باب الله الحاجه اللي بيلقاها بيشتغلها، ما عنده اي مشاكل. رجل في الحوجه دي لما مشينا له قلنا حيتهلل وجهه وحيفرح جدا بانه جيناه. لما مشينا له وعرفناه بنفسنا، قلت له انا ابنك سوار الذهب، واحنا مجموعه جايين يعني ما عندنا فضل على احد، مجرد دارين نقدم خدمه من خلال جمعيه وبرنامج. قام العم عبد الرحيم قال لي لو تعمل خير يا ولدي تعال انا بوريك مكان الخير وموطن الخير. انا ربنا الحمد لله ساتره معاي، وربنا يعني ما قادر اشكره من كثر نعمته، من كثرة نعمه وكرمه ما قادر اشكره. فقال لي تعال عندي جاري يا اخي محتاج وفي اشد الحوجه، والله اعملوا فيه خير، ما لاقين نعالجه ولا لاقين يعني طريقه نعالجه بها. ومألمنا جدا. لما مشينا فعلا لقينا جاره الله يواليه بالصحه والعافيه، والحمد لله بصحه الان، عنده مبادئ بتاع فشل كلوي. فالعم عبد الرحيم لما خلاص قلنا خلاص حنعينه وغيره، والله يتهلل وشه وبكى من الفرحه، بكى من الفرحه، لانه دي الانسانيه العليا الموجوده في داخله. القصه تبدا من هنا. لما مشينا واحنا طالعين قال لي يا ولدي سوار الذهب ماشي وين؟ قلت له والله ماشيين يا عم عبد الرحيم، لكن احنا لازم نقدم لك حاجه. قال والله ما بتمشوا، قال والله ما بتمشوا، انتوا جيتوا وعملتوا عمل خير لازم نكرمكم. استغربنا وقلنا الراجل يعني ما عنده اي حاجه، ويعني حيكرمنا بشنو؟ قلنا نخش. لما خشينا قعدنا وبكل راحه وبساطه قدم لنا مويه، والعبره ما بالمويه او بغيرها، لكن جمال الحاجه في روحها، والنعمه جمالها في روحها وعبرتها بروحها. فالمويه كانت والله ابلغ من اي حاجه على بطوننا وعلى نفوسنا من العم عبد الرحيم. قلنا نتحرك ونمشي، قام العم عبد الرحيم حلف ورفض، قال والله تتغدوا. هنا كانت مفاجأة بالنسبة لنا واستغربنا. قال أيوة والله ما تتحركوا إلا لما تتغدوا. يعني هذا الرجل الموضوع أصبح أبعد من مجرد الكرم، وأبعد من مجرد عادة من الممكن الزول يقدمها في الحياة، أو فضيلة من الممكن الزول يقدمها في الحياة. مشينا للعم عبد الرحيم وقاعدين، قام العم عبد الرحيم عمل شنو؟ قام الغنماية الوحيدة اللي بيمتلكها ضبحها لنا. أي والله الغنماية الوحيدة اللي بيمتلكها ضبحها لنا العم عبد الرحيم. فاستغربنا، وللأمانة الكثير من الشباب يعني أدمعوا للموقف ده،
قلنا له يا عم عبد الرحيم يا اخي انت في حوجه. قال منو قال لك؟ الشخص اللي قال له انت في حوجه قال لي انا ما محتاج، انت المحتاج. قال لي انت عمرك كم؟ سال المعاي قال له انا عمري 61. عم عبد الرحيم قال له انا عمري 51 عمري 58. قام عم عبد الرحيم قال للمعاي انت عندك صحتك فيها شيء؟ قال لي انا عندي سكري. عم عبد الرحيم قال لي انا ما عندي سكري، انا اغنى منك ولا ما اغنى منك؟ لا عندي سكري لا عندي ضغط، انا في الصحه اغنى منك ولا ما اغنى منك؟ الصحه بتشتري بقروش؟ قال لي لا. قال لي يبقى مش ربنا اغناني واكرمني كرم كبير في الحته دي. دي القناعه بتاعت عمنا عبد الرحيم. لما قلنا له يا عم عبد الرحيم يعني ده رزق ولادك والحاجه الوحيده تطبخها لنا اللي هي الغنمايه، قال لي يا ابني يا سوار الذهب انا ربنا خلال كم 50 سنه انا عايش يوميا بيكرمني ويوميا ساتره معاي. تفتكر انه بكره او بعده ربنا حيمنع رزقه عني؟ لا والله ما افتكر كده ابدا. ده كان رد العم عبد الرحيم. وقال لا يعني شنو بكره وبعده لو ما اكلنا او لو لقينا اي حاجه مشينا بها حالنا هل ننسى الكم 50 سنه من فضل ربنا سبحانه وتعالى؟ ده كان جواب العم عبد الرحيم. العم عبد الرحيم قدم لنا درس كبير جدا جدا جدا، واحنا للامانه مشينا قلنا نعينه لقيناه انه هو اعاننا على حياتنا وقدم لنا درس سيبقى خالد في نفوسنا. انا اعتقد يعني انه السعادة اللي احنا شفناها في العم عبد الرحيم وابنائه وزوجته، الضحكة والرضا وكم السعادة اللي عايشينها صراحة يعني ادانا درس انه العبرة في الحياة ما بكم النعمة ولكن بروحها وبمقداره وببركتها. دي العبرة في الحياة. وانه الانسان لو كانت نفسه واسعة ده اكبر غنى موجود في الحياة. لانه مشينا لناس عندهم من الجاه والسلطان والغنى ما شاء الله، لكن يقول لك انا متضايق لانه نفسه ضيقه مش لانه هو متضايق. والعم عبد الرحيم رغم انه قاعد في حاجه تعتبر ككوخ، ولكن لانه نفسه واسعه في اعتبار النفس الكوخ ده قصر، واللقمه البسيطه دي بالنسبه له اجمل واكبر مائده لانه غني بالنفس. واذكر يعني الحديث القدسي اللي كان فيه خلاف عليه يعني على محمد متولي الشعراوي اترسخ، وللامانه استلهمته من العم عبد الرحيم لما قال يا ابن ادم خلقت لك رزقك فلا تتعب وقدرت لك قدرك فلا تيأس. يا ابن آدم خلقت السماوات والأرض في 6 أيام ولم يعيني خلقهن، أيعيني رغيف عيش نسوقه لك؟ يا ابن آدم أنا لم أنسب الرزق من عصاني وما بالك بمن أطاعني. يا ابن آدم اقنع بما كتبته لك، اقنع بما كتبته لك، لأنك إن لم تقنع وعزتي وجلالي أسلطن عليك الدنيا تجري جري الوحوش ثم لا تنل إلا ما قسمته لك. وإن قنعت أرحت همك اللي هو تفكيرك وبدنك اللي هو جريك وكنت عندي محمودا. يا ابن آدم أنا لم أطلب منك عمل الغد لتطلب مني رزق الغد. العم عبد الرحيم يترسخ فيه الحديث ده، وكل كلمة في الحديث ده وجدناها في العم عبد الرحيم. والله إنه هذا الرجل في قمة السعادة، ولا عايز مننا نصوره ولا عايز مننا يعني ننشر قصته ولا عايز أي حاجة، راضي ومرتاح بالحاجة البسيطة دي. دي قصة بسيطة أنا قلتها لأي شخص، وأتمنى تكون أو تترسخ في عقل أي إنسان ونفس أي إنسان ويعتبر بها، لأنه فيها راحة كبيرة. وتذكر إنه وظيفتك اللي أنت فيها ملايين يتمنوها، راتبك اللي أنت بتاخذه ملايين من بيتمنوه، والأهم من ذلك صحتك اللي أنت فيها ملايين الملايين، وحتى اللي عندهم الملايين بيتمنوها. ربنا سبحانه وتعالى ما ظلم عباده، ولكن نتدبر في الحاجات الإيجابية اللي أدانا لها ربنا ونتفكر فيها حنلقى خيره كثير جدا جدا جدا. وهي دعوة دائما للتفاؤل والقناعة، وبإذن الله تعالى ربنا يرزقنا وإياكم قناعة وراحة وقيمة العم عبد الرحيم وغنى العم عبد الرحيم. قول آمين. ربنا يتقبل منكم صيامه وطاعته، وما تنسونا من دعواتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.